وفي أول تعليق له عقب تكليفه برئاسة ديوان الوقف السني، تعهد الشيخ عبد الخالق العزاوي بإجراء إصلاحات عديدة داخل مؤسسة الوقف، فيما أشار إلى أن المؤسسة شهدت إخفاقات عدة خلال الفترة الماضية. ما سيحصل في حال تسلمنا هذا المنصب، وتم التوافق على عدة نقاط، أهمها إصلاح هذه المؤسسة الكبيرة لأن تظهر بجمالية وبعنفوانها الكبير وباسمها الكبير اللي يليق بهذه الفئة من المسلمين وموقعها بين الوزارات.